ليلة مولد هذا الرسول عمة الأنوار بشكل يكود وعم الجود لا حد يقول عمة الأنوار وعم الجود ودليل على أن وطاه الله الحكمة وحده واصطفاه وارضاه وساه من الجاه أكبر جاه وأكبر مقصود وأكبر همة وأكبر عفاه مزاه اللي ما هو محدود وأكبر همة وقبلنا وراه من الرسل وأكبر مجهود استقام